السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في قناتكم كريماتيك متخصصة في مجال التبريد والتكييف وكل ما هو تقني. اليوم إن شاء الله غادي نتحدث معكم على التجربة ديالي الخاصة مع واحد الكونجيناتور فيرتيكال اللي هو على بوكنيش أو بوكنيخ، جو بونس أنها ماركة ألمانية. واليوم إن شاء الله غادي نتحدث معكم التجربة ديالي مع في لا موديفيكاسيون كومبلي اللي هي أنها تخليها تولي ان عندها دو اوبسيون انك تشتغل بها كوم كونجيلاتور اللي هي اصلا في الاساس، وايضا تحولها ايضا لثلاجه بوزيتيف وتخدم فيهم بلي دو مود. فالتجربه ديالي هي انني ان شاء الله بعد ما لقينا مشكل في لاكارت الكترونيك ديالها اللي هي هذه كما تشوفوا معايا اللي خسرات وانها اصلا باقي لقيناها في السوق. ف ارتئينا اننا نقوم بلا موديفيكاسيون، والكليان ايضا اصلا كان باغي يقترح علينا هو اصلا في الاول اننا نقوم فقط بتشغيل هذا الكونجيلاتور بشكل انه يكون بوزيتيف. فاحنا قمنا ليه خلينا عليه كونجيلاتور اللي بيخدم بها كونجيلاتور فيرتيكال، يخدم بها كونجيلاتور فيرتيكال، ولا بغى يخدم بها انها تكون بوزيتيف يخدم بها بوزيتيف. فالامور اللي قمنا بها اللي هي كالتالي. فالسلام عليكم المره الثانيه. فاذا من اجل الموديفيكاسيون ديال هذا الكونجيلاتور هادو غادي نحتاجو 6 العناصر او تيرموستا ديجيتال اللي بجوج تاع لي صوند اللي فيها دو صوند ديال لومبيونس وصوند ديال ديجيفراج او ديفروست. يعني الترموستا ديجيتال اللي غادي يكون فيها جوج تاع الحساسات، حساس ديال لونطوراج ديال الثلاجه او الحراره التي ترغب فيها المتواجده على مستوى الثلاجه، وايضا الترموستا اللي كتكون على مستوى ليفابوراتور واللي تقوم لنا بقياس حراره ليفابوراتور وتتساعد في ذوبان الثلج اذا تربى لنا على مستوى ليفابوراتور او المبخر. فاذا الامور باينه. اذا الترموستا بحساسين، وايضا المشكل الاخر اللي واجهنا في هذه الموديفيكاسيون هي ان هذه الثلاجه هذه تشتغل بالنسبه لمروحه المبخر تشتغل ب 12 فولت كونتيني دي سي. فلقينا مشكل لايجاد هذه المروحه على مستوى السوق، لم نجدها الا بصعوبه. وايضا الصعوبه الثانيه هي اننا الترموستا ديجيتال تشتغل ب 220 فولت تيار متردد جي بي. فالحيله اللي استعنا بها هي اننا قمنا بجلب ترانسفورماتور محول الذي يحول لنا التيار من التيار المتردد الجي بي الى تيار مستمر او يخفض لنا الجهد من 220 الى 12 فولت كونتينيو. اذا سيدي المحول اللي استعنا به اللي هو على الشكل التالي اللي غادي نوريكم، هو بحال هذا المحول اللي تيكون عادي في الاجهزه الالكترونيه اللي هو هذا اللي تيعطينا تقريبا 12 فولت 2 امبير 12 فولت تيار مستمر عفوا، و 2 امبير اللي تيخرج لنا 2 امبير. فهذا هو الجهاز اللي استعملت، جوج من هادو، واحد بالنسبه للمروحه واخر بالنسبه للاضاءه حتى هي تشتغل ب 12 فولت لي ليد لومينوز ديال 12 الفولت. ففي الاول قمت باستعانه بمحول اللي هو هذا الشكل هذا، ايضا واستعنت ببوندو ديود او قنطره تحويل التيار المتناوب الجي بي الى تيار مستمر، ايضا بمكثف وريغيلاتور ديال 12 فولت باش ما يحاول
ان الفولت تبقى مستقره، ما تطلعش وما تفوتش ل 12 فولت. ولكن للاسف تجربتي الاولى ادت بالفشل واحترقت المروحه. من جعلني اشتري مروحه اخرى واستعمال هذا المحول اللي فيه مجموعه العناصر الالكترونيه التي يخرج لنا 12 فولت امبير بطريقه مستقره وذو حمايه عاليه باش ما يؤديش لنا الاحتراق المروحه للمره الثانيه. فكما تلاحظوا معنا غادي نوريكم الان الترموستا اللي اشتغلنا بها. فالترموستا اللي اشتغلنا بها هي هذه اللي فيها جوج تاع لي سونط. وايضا الا كنتو تتبان لكم هنايا في هذه المنطقه، فهنا كاين حساس لامبيونس او حساس اللي كيعبر لنا الحراره المتواجده على مستوى الثلاجه. وايضا خوه واحد اخر تيكون في ليفابوراتور. وكما تلاحظوا ليكليراج هو شعل. وايضا استعنا بعنصر اخر وهما لي بوطون بوسواغ اللي هما هادو كيبانوا هنا. الا كانوا تيبان لكم في الفيديو ها هما اللي كيخليو ان الاضاءه تطفى في حاله اننا غلقنا الباب بحال هكا. فاذا هذا هما العناصر اللي قمنا بهم. وايضا ساشرح معكم. اذا غادي نحاول نشرح لكم الشيما كيف عامله وكيفاش مرينا فيها وكيفاش كنا في الاشتغال ديال الشيما هذه في الورقه ديال الترموستا اللي هي هذه. غادي نقوم نشرح لكم على هذه الشيما هذه كيفاش قمت بهاد لا موديفيكاسيون على مستوى الثلاجه، وعلى كيفاش اننا قدرنا ان نقوموا بهاد لا موديفيكاسيون ونخليو هاد الكونجيلاتور فيرتيكالي اللي عنده دو اوبسيون اللي هي يبقى كونجيلاتور الا بغيت ليه كونجيلاتور ولا، او انه يقوم بجعلو ثلاجه عاديه اللي تبريد البوزيتيف فقط. وكل ما عليه فعله هو الكليان انه يقوم فقط، غادي نوريكم اللغه هكا، هو انه يقوم تغيير درجه الحراره على مستوى الترموستا بهذا الشكل. فمثلا انا هنا حاليا التمبيراتور اللي داير فيها هي 10، فغادي نقوم بهكا 10 وننزل. الا بغاها انها تكون كونجيلاتور فبطبيعه الحال غادي نختار حراره ذات قيمه سالبه. ولا بغاها انها تكون ثلاجه عاديه فبطبيعه الحال غادي نختار حراره ذات قيمه موجبه. وبهذه الطريقه يمكن ليه يسويتشي بين لا تمبيراتور بوزيتيف ولا تمبيراتور نيجاتيف ويختار سواء كونجيلاتور سواء ثلاجه عاديه. هذه هي الطريقه. اذا نمروا للشرح على مستوى الشيما كالاتي. اذا الاخوان كما تلاحظوا معنا فالشيما اللي عندنا هي هذه الشيما ديال الترموستا. غادي نشرح لكم فيها اولا قبل ما نضيفوا لها الفونتيلاتور الموتو فونتيلاتور وليكليراج ديال الثلاجه. فكما تلاحظوا معنا اول حاجه لاليمونطاسيون او 220 باش تشغل لنا الترموستا تجي على مستوى رقم 6 ورقم 7 اللي هو هذا 6 7. تنجيبوا الفاز ل 6 تنجيبوا النوتر ل 7. فمن بعد القضيه تنجي شدو سلك اخر تنقوموا بالشانت من 6 تندوزوه للرقم 4 تنجيب واحد اخر مر 4 وتندوزوه لواحد. بهذه الطريقه تكون اليمونتينا لي فاز ديالنا. فمن بعد ما اليمونتينا لي فاز تناخذوا لي دو سوند تركبوهم تنشانتيو لي دو فيل الاولين
وتنعزلوا لا سوند ديال defrosting temperature او ما يسمى بحساس ذوبان الثلج، و ايضا storage temperature او حساس قياس الحراره المرغوب فيها على مستوى الثلاجه. من بعد ما تنانستاليو لي دو او الحساسين الثانيين، تنتجوا باننا ناخذ سلك من رقم 5 وتنوجهوه للضاغط ديال الثلاجه ديالنا، والنوتر بطبيعه الحال ديال الثلاجه ديال الكمبريسور تيكون تيكون دايز ديريكت للنوتر ديالنا في لاليمونطاسيون اللي عندنا في الثلاجه. بالذكر فهاد الكمبريسور ديال الثلاجه فهو كومبريسور مونوفازي، هو اللي تنقوموا تنعطيوه فاز ونوتر. ثاني حاجه اللي هو لا ريزيستانس ديال ديجيفراج. اذا السخان تنقوموا باخذ فاز او اخذ خيط من جوج، يعني الفاز شاديناه من 4 ودوزنا لواحد، فعند اشتغال الترموستا غادي تسد لينا هذا الكونتاكتور هذا اللي تيكون في وسط الترموستا، وتيدوز لنا الضوء للسخان حتى يقوم بإذابة الثلج إذا ما تكون لنا الثلج على مستوى ليفابوراتور ديال الثلاجه ديالنا او الكونجيلاتور اللي عندنا. فالحاجات اللي اضفنا لهذا الترموستا هذه هي درسمو هنا، هي ليكليراج، وايضا لو موتو فونتيلو ديال ديال ليفابوراتور. فمن طبيعه الحال احتاجنا للمحول، غادي ندير ليه بحال هكا. فالمحول تيشتغلنا ب 220 هنا في هذه المنطقه هذه، وتعطينا 12 فولت. بطبيعه الحال المحول تيخرج لنا التيرناتيف، ولكن ملي يكون بونزو الكترونيك تتعاود تخرج لينا كونتينيو. ف بالنسبه للكليراج جلبنا ال 220 ديال المحول الاول، جبناه من 6 و5، يعني خدينا فاز من 6 و5 بحال هكا. سمحنا على الرسم فقط للتوضيح. ومن بعد ما قمنا بهذه القضيه دزنا ليكليراج، ولكن قبل ما ندوزو ليكليراج خدينا واحد البوطون بوسوار اللي تيخلي لنا انه الكهرباء في حاله انقطاع تسد الباب، تسد لينا هذا الكونتاكتور هذا في هذا البوطون بوسوار، وتتشعل لينا البوله. فاش تحل الباب تيدوز لينا الضوء. فاش تسد الباب يدينا غادي يكون هكا بهذا الشكل هذا. فاش تسد الباب تطفى البوله، وفاش تحل الباب تتشعل لينا البوله والإكليراج في وسط الثلاجه. من بعدها خصنا الموتو فونتيلو ديال ليفابوراتور، غادي نقوموا بالعمليه انه يشتغل لينا مع الكمبريسور او الضاغط ديال الثلاجه. حينما يشتغل ضاغط الثلاجه حينما يشتغل ضاغط الثلاجه تشتغل لنا المروحه المبخر. أعيد. فبالنسبه للموتو فونتيلو ديال ليفابوراتور او مروحه المبخر غادي نقوموا بربطها بالخيط الذي يذهب الى الضاغط. فحينما يشتغل لنا الضاغط تشتغل لنا المروحه ليفابوراتور، وحينما لا يشتغل الضاغط تتوقف ايضا المروحه عن الاشتغال. وبهذه الطريقه تنضمن ان المروحه تشتغل وتستريح مع الكمبريسور. وقيتا فاش يكون الكمبريسور يستريح فإن الموتو فونتيلو أيضا تستريح. بهذه الطريقة هذه هي الشيمة ديالنا. فغادي نقوم برسم محول آخر هنا ديال 12 فولت، لأن الموتو فونتيلو تيشتغلنا ب 12 فولت، و 220 غادي نجيبو فاز من الكمبريسور، والنوتر راه هو نشركو مع النواتر الاخرين.
فكما تلاحظوا معنا هذه هي الشيمه ديالنا، وهذه هي الموديفيكاسيون اللي قمنا بها بهذا الشكل هذا. فالاخوان ديالي الا شفتوا راسكم انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو، فما تبخلوش علينا بلايك شير اند سبسكرايب، وتبارطاجيو الفيديو مع الاخوان ديالكم. الا كان عندكم شي تعليق او تحسين على مستوى هذه الشيمه هذه بالنسبه للناس اللي تعرفوا الناس محترفين، فما تبخلوش علينا بالاراء ديالكم في التعليقات. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.